السلام عليكم. اليوم راح اسوي كيك ثقلة، وهاي المقادير. انا ما راح اسوي كمية كبيرة، انتم اذا تحبون زيدوا بالمقادير. هذا كوب طحين، انا راح اخليه. اذا كمية كبيرة عود عجنوها بالعجانة. انا هسه اعجنه بيدي لان قليل. وهاي خاشوقة مال شكر، شوية ملح، رشة ملح. راح اخلطه. baking powder نص كيس، المي حسب الحاجة. هاي الزيت راح اخلي ربع كوب. بعض المنظفات لا تقضي على الجراثيم، وبعضها يقضي عليها ولكن لا ينظف. نقدم لك مجموعة المنزل الصحي الجديدة من ديتول، التي تمنحك تعقيما ممتاز ونظافة فائقة، وتمنح منزلك انتعاشا يدوم طوال اليوم. 100% تنظيف أفضل. هاي خبطت الزيت وياه، بس اخلي المي حسب الحاجة. شوف ايش قد يحتاج هو واقول لكم ايش قد خليت انا. هاي ما يحتاج تتخمر، رأسا واحد يسويها ويقليها. نخلي شوي. هاي بعد ما اخلي مي، يعني ربع كوب مي خليت، ربع كوب زيت وربع كوب مي. هاي كملتها. والحشو هذا تمر وسمسم، مسوي يعني تمر وسمسم. وهاي الحلاوة الشوكولاتية اللي سويتها، إذا تحبون تعرفون شلون سويتها أنا منزلة فيديو شلون سويت حلاوة الشوكولاتية. وهاي ما يحتاج يعني ترتاح، لأن هسه أنا راح أسويها من أخليها هي حترتاح بين ما أكملها وأقليها. صراحة لفي. خليها هنا، بس أعتقد هاي كبيرة لازم أضررها. هسه أخلي الحلاوة الشوكولاتية. هسه حكمل المقدار هذا كله ومن ارد اقليه اشوف لكم اياه. هسه هاي كملت انا القالب هذا، حطوه باي قالب يعجبكم، مو الا نفس هذا، حتى لو مال كليجه. هذا شكلها. حق الله هسه حق. اقليها وشوف شكلها شلون بعدين. وهاي عندي اقليها هسه، وهذا شكلها النهائي. ان شاء الله تعجبكم. هاي بعد ما قليناها، بس راح اقص لكم واحدة تشوفوها. هي بعدها حارة. وهاي من الحلاوة الشوكولاتية، شوفوا شلون ترفه. ان شاء الله تعجبكم، ومع السلامة.